الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول وقال تعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم سن کے نام محمد دا جو پڑھ لیندے درود حضور پر نور اتے بدل رحمتاں دے کر جھڑ جاندے وسدے اس بندے لوں اتے اگ دوزخ دی نہیں ساڑ سکدی تے ٹھنڈ پہ جاندی ہر قصور اتے اللہ معاف کردائی بدکاریاں نو خاکی پڑھتا درود حضور اتے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد علق لمحمد شد على محمد فج على محمد سير بمحمد صل على محمد حبينا محمد تقينا محمد تقينا محمد أتقانا محمد أجلانا محمد أرفعنا محمد صل على محمد على عزت محمد وعظمت محمد وحرمت محمد صل على محمد إيماننا محمد إذعاننا محمد إتقاننا محمد قرآننا محمد فرقاننا محمد صل على محمد على جمال محمد كمال محمد جلال محمد مآل محمد نوال محمد انتقال محمد حیات فی المزار محمد پڑھو صلی علی محمد علی فصاحت محمد
بلاغت محمد شجاعت محمد امامت محمد امامت محمد خلافت محمد قیادت محمد عبادت محمد سیادت محمد رسالت محمد ولایت محمد صلی علی محمد سیدنا محمد سید ساداتنا سید عباداتنا سید اطاعاتنا ریاضاتنا رکاعاتنا شجاعاتنا تطوعاتنا تشبساتنا اماما کاملا ایمانا کاملا اذعانا کاملا اتقانا کاملا اعتقادا کاملا صلی علی محمد علی فصاحت بلاغت امامت امامت خلافت عبادت قیادت تلاوت سیادت رسالت ولایت ذہانت فطانت متانت محمد صلی علی محمد علی اقوال محمد احوال محمد افعال محمد اصحاب محمد ازواج محمد اطرت محمد فطرت محمد قلوت محمد جلوت محمد ہجرت محمد نصرت محمد صلی علی محمد وعلا آل محمد اولاد محمد بنین بنات محمد تحت فوق محمد یمین یسار محمد وبارک وسلم ثم صلوا علیہ